الله يسعد المساء. بداية سريعة، شغلات ما لها علاقة تقريبا بالمحاضرة. يلي حابب ينطلق فورا إلى المحاضرة هلأ بس أعمل المونتاج بكتب لكم تحت هون بتطلع قدامكم أو دقيقة هيك هون ماشي لأنه دقيقة لازم ينطلق. Good evening for those who want to skip directly to the lecture. In a minute you'll have the exact time written here to skip this introduction. ايه بنرجع. الله يسعد هالمساء. شوية ملاحظات أخذتها فيدباك من المحاضرة الماضية. أول شيء زيدت الكرسي تمام، فهلا الأمور تمام. إذا جيت لأتحرك كذا ما بيضل بيطلع قدامكم تبع إي. هي شغلة حلوة بعتقد. الشغلة الثانية، المحاضرة حتكون بالعربي الفصحى، لأنه بصراحة لما قعدت أكتب الترجمة السبتتل لما قعدت أكتبهم عربي وإنجليزي أخذوا 14 ساعة ل 29 دقيقة بالفيديو الأول، فماني حابب أعيد هالتجربة مرة تانية. المشكلة باليوتيوب اكتشفت أو ما عرفت إذا في زر سيف، اكتشفت إنه ما في زر سيف أعرفه. فاللي صار إني قعدت كتبت 14 ساعة ساعة واحدة مشان أكتب العربي والإنجليزي. الأسهل لإلي إنه لا لن أكررها. رح بحكي المحاضرة بالفصحى وبنعمل الترجمة بالإنجليزي. عسيرة الفصحى والإنجليزي طبعا أتمنى التوفيق للأشقاء العرب اللي ممكن يسمعوها. ساعتها حاجز اللهجة المحكية ما بيعود حاجز، بنحكي فصحى. طيب، عسيرة الترجمة أجاني شاب من طلابي هلا دكتور الله ييسر له الخير، قال لي أستاذي إذا بتحب نترجمها للألماني، فعجبتني كتير الفكرة. الليلة إن شاء الله، الليلة أو بكرة ممكن أقعد ترجمهم للألماني. كتير حبيت الفكرة، بقى بنشرها تباعا إذا سويتها. شوفوها تبع اليوتيوب بعلن عنها. الشغلة الأخيرة، واحد من النقاط اللي قالوا لي عليها، قالوا لي كتير حكيت عن الحظر، إنه أثناء مدة الحظر خلينا ندرس. بصراحة هذا الفيديو يمكن ينشاف اليوم وبكرة وبعد أسبوع وشهر وسنة وعشر سنين 20 سنة تمام، وينقال الله يرحمه الدكتور نبيل، ما عندي أي مشكلة. بس فعلا هو تسجل بوقت الحظر تمام. حبيت استثمر الوقت بإني فيدكم وفيد حالي على المدى بعد عمرين طويل. الله يسعد مساكم. دقايق وبنبدأ بالمحاضرة. الماوس بس عطليت وقت هذاك الفيديو تمام، ما ضلت شغالة، ما لقيت شيء صلحه فيها، فيفترض انه تكون امورها تمام، الا اذا حابة هلا اثناء المباشر ترجع تعطل. شوفكم بعد دقايق، يعطيكم العافية. السلام عليكم. في المرة الماضية بدأنا بدراسة الأكياس الفكية، وسأقوم بمراجعة سريعة. بدأنا بالتعريف، وعرفنا أن الأكياس هي تجاويف مرضية مملوءة بسائل وبطنة على الأغلب ببشرة، وعرفنا سبب شيوعها أكثر ما يمكن في الفكين، وعرفنا كيف يتشكل الكيس وكيف ينمو وكيف تتوسع. ثم صنفناها وعرفنا أن الأكياس الحقيقية إما أن تكون التهابية أو تطورية، وأن التطورية منها قد تكون سنية المنشأ أو غير سنية المنشأ. وفي تصنيف آخر صنفوها بالمقلوب، بدأوا بغير سنية المنشأ وبسنية المنشأ، ثم صنفوا سنية المنشأ إلى أكياس تطورية وأكياس التهابية. ودرسنا قليلا عن وبائيات الأكياس، وعرفنا أن الأكياس الالتهابية سنية المنشأ كالكيس الجذري تتربع على عرش عدد الحالات، يليها الأكياس التطورية باختلاف البلدان. وعرفنا أن ذروة الأعمار، ذروة النسبة الأعلى للأكياس في الأعمار البشرية هي في العقد الثالث والرابع. وبدأنا بدراسة الأكياس الكاذبة غير المبطنة ببشرة، وعرفنا أسبابها وكيف نعالجها. ثم بدأنا بالأكياس الحقيقية، فتطرقنا إلى الأكياس غير سنية المنشأ التي كانت تسمى خطأ على أنها أكياس شقية. وعرفنا أن الخمسة أنواع المعروفة منها حتى عام 1983 بلغت الآن نوعين وحسب، هما الرقم 1 والرقم 3. ودرسناه بدقة، وعرفنا صورته الشعاعية والنسيجية، وأخذنا استراحة، ونعود الآن اليوم مع الجزء الثاني
للأكياس الفكية. معكم كالعادة نبيل قوشجي، وأسعد الله مساءكم. درسنا اليوم عن الأكياس الحقيقية. كيس حقيقي إذن هو مبطن ببشرة. مبطن ببشرة، علينا أن نعرف مصدر هذه البشرة. هذه البشرة قد تكون سنية المنشأ أو غير سنية المنشأ. عرفنا في المرة الماضية أن الأكياس غير سنية المنشأ تبلغ فقط 5% من الحالات، وعلينا أن ندرس 95% من الحالات المتبقية. عرفنا مصدر البشرة بأنه سني المنشأ. علينا أن نعرف ما الذي فعل تطور هذا الكيس أو تشكل هذا الكيس. اتفقنا في التصنيف أن تشكل الأكياس إما أن يكون بسبب تطوري مجهول لنا أو التهابي، وسندرس كأمثلة على الآفات الكيسية سنية المنشأ، آفات الأكياس سنية المنشأ التطورية: الكيس التاجي وفرعه البزوغي واللثوي والرباطي الجانبي والسني المتقرن وجزءه الذي كان يسمى بالبدئي. ثم سنعرج على الأكياس الالتهابية، وسنبدأ بالوحيد الكيس الجذري، وله أنواع طبوغرافية أو أشكال طبوغرافية أو أماكن يتوزع فيها، هو حول الذروي والمتبقي والجانبي. وكيس رابع سأتحدث عنه في سياق المحاضرة. هذه لمحة عامة وسنذكرهم واحدا واحدا خلال دقائق. حتى لا أكتب الكثير في الترجمة سأعيد ما ذكرت باللغة الإنجليزية. We knew that odontogenic cysts are lined by an epithelium that came from a dental-related issue, Nesmet membrane, Herdwick epithelial sheath, remnants of series, whatsoever. They are classified into either inflammatory or developmental. The inflammatory, the only example for it is radicular cyst, and we have several subtypes: periapical, lateral, residual, and the fourth one that is I'm coming to tell you about it in a minute. And in the other hand, developmental, which are dentigerous and its subtype eruption, gingival, lateral parodontal, odontogenic keratocyst, and what was so-called primordial. Let's start أبس. سنبدأ بالأكياس الالتهابية سنية المنشأ، وسنأخذ مثالا عليها الكيس الجذري. سنتحدث عن المنشأ شعاعيا، ماذا نرى، سريريا كيف يظهر، وصورته النسيجية، ونعرج على أنواعه. So we start with the radicular cyst with its source, radiographical features, clinical features, histological findings. بالتعريف: الكيس الجذري اتفقنا تصنيفا هو كيس التهابي سني المنشأ حقيقي له بطانة. هذه البطانة متعلقة بتطور براعم الأسنان، وهو ذو سبب التهابي. فتعريفه: هو كيس سني المنشأ التهابي ينشأ محيطا بذروة سن غير حية. على السن أن يكون ميتا حتى يشكل كيسا جذريا، ويكون مرتبطا دوما بالجذر، وسنرى ذلك في دقائق. شعاعيا: هو آفة شافة على الأشعة، وحيدة الحجرة، مرتبطة بجذر سن. نسيجيا: هو آفة كيسية تبطن ببضع طبقات من بشرة سنية المنشأ غير متقارنة. So radicular cyst, by definition, is an inflammatory odontogenic cyst linked to the root of a non-vital teeth. On radiographs, we see it as unicular radiolucent lesion attached to a teeth root. Histologically, it's a cystic lesion lined by few layers of odontogenic non-keratinized epithelium. إذا نظرنا، أغلب أطباء الأسنان يقلعون سنا فيجدوا مرتبطا بذروة السن آفة ما، شيء ما، قلقل السن بدقة ثم هوبا قلعه، وظهر له هذا الشيء من زاوية أخرى هذا الشيء. فلننظر إليه شعاعيا. سن متهدمة، سن أنا على يقين بأنها ميتة حتى دون أن أجري لها فحص حيوية للب، فلا أمل في أن يكون هذا اللب حي. ثم نجد على جذر آفة شافة على الأشعة توسع المسافة الرباطية وتظهر هكذا، وإن دققت أجدها هكذا.
ليس بالضرورة أن ينشأ الكيس الجذري على حساب جذري راحة أو 3 جذور لراحة علوية. يكفي جذر واحد أن يكون ميتا ليحدث الالتهاب. وسنتذكر درس الالتهاب، درس النخر السني. يبدأ النخر السني ببقعة بيضاء ويكمل نحو حفرة صغيرة، ثم قد يحدث ألما عابرا مؤديا إلى كنتيجة لاحتقان لب عابر، ثم سيتظاهر التهاب اللب الحاد، ثم التهاب اللب المزمن، ثم سينشأ الورم الحبيبي بعد أن يتموت اللب. في الورم الحبيبي 5 أشياء علينا أن نتذكرها. هناك دوما أوعية جديدة، هناك دوما كريات بيضاء للدفاع، هناك دوما ألياف، هناك دوما خلايا رغوية. أما خامس الأشياء فقد يكون أو قد لا يكون. خامس الأشياء هو بقايا ملسي البشروية. بقايا ملسي البشروية التي كانت يوما ما تشكل غمد هيرتفيك البشروي الذي شكل الجذر بأكمله. تشكل الجذر من غمد هيرتفيك، ثم تلاشى غمد هيرتفيك ليترك بقايا في مكان ما من الرباط السنخي السني، في مكان ما حول جذر السن. إن كان حظ المريض سيئا وترافق وجود بقايا ملسي مع تشكل الورم الحبيبي في منطقة ما، فلنفترض حول ذروة السن، فعندها ستنقدح العملية الالتهابية مؤدية إلى تكاثر الخلايا البشروية في الورم الحبيبي. ونبدأ كما ذكرنا في المرة الماضية: 1 2 4 8 16 32 64 128 256. حتى متى؟ حتى تتموت الخلية المركزية، ثم الخلايا المركزية، ثم الخلايا المركزية، تاركة لي تجويفا غير طبيعي مملوء بسائل مبطن ببشرة. هذه البشرة سنية المنشأ تفعلت بسبب التهابي، تاركة لي كيسا أسميه الكيس حول الذروي. هو كيس جذري لأن علاقته مع الجذر، لكنه نشأ حول الذروة. فلنفترض حالة أخرى: هل الالتهاب متوقف حول منطقة الذروة؟ لا. فلنتذكر درس النسج الخاص في السنة الثانية عندما درسنا الأقنية الثانوية. الأقنية الثانوية التي تتفرع من اللب وتنتهي في الرباط السنخي السني، ولكن ليس في المنطقة الذروية. عندها لن ينشأ كيس حول ذروي، بل سينشأ كيس جانبي. فلنفترض حالة ثالثة. فلنفترض أن الطبيب وبغير أن يجري صورة شعاعية قلع السن الموقوف. هناك سن متهدم جدا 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 لا تحتاجه يا ابني، سأقلعه لك سترتاح منه. قلعه ولم يقم بإجراء صورة شعاعية، فلم يجد هذا المنظر. عندها اتفقنا أن آلية القدح تبدأ بالالتهاب، التهاب اللب وتموته، لكننا لم نقل أنها تتوقف عنده. قلنا إنها مجرد قدح في زناد، تماما عندما تقدح زناد بندقيتك لن يوقفه شيء، حتى وإن أرخيت الزناد ستظل الطلقة ماشية إلى ما شاء الله حتى تصطدم بشيء. إذن قلع السن الموقوف وترك الكيس حول الذروي. لم أعد أستطيع أن أسميه حول ذروي ولا جانبي ولا جذري، هو كيس متبق، وذاك النوع الثالث من الأكياس الجذرية. الكيس الجذري أكثر شيوعا عند الذكور، أعاننا الله. كل مصائب الدنيا أكثر شيوعا عند الذكور، أو هكذا أقول أنا، ربما تعارضني سيدات لا يسمعنني. هو أكثر شيوعا عند الذكور، وأكثر شيوعا في الفك السفلي، هو أكثر شيوعا في المناطق الخلفية، كل ذلك بسبب الإهمال. فالصبية التي تنشأ في الحلي وتحافظ على نظافة أسنانها، لا سيما الأسنان الأمامية، حتى تتصور كل مرة وهي تبتسم وتظهر ناصعة البياض، على الأقل السفتة الأمامية. فالعناية الفموية تقلل من النخور
المنطقة الأمامية أكثر اعتناء عند الجنسين، المنطقة الخلفية أقل اعتناء عند الجنسين، والرجال أقل اعتناء على الإطلاق. عندها تكثر الأكياس الجذرية لكثرة النخور في المنطقة الخلفية وفي الفك السفلي. لكن الصورة الشعاعية ليست دائما نفسها. قلنا إن الصورة الشعاعية للكيس الجذري هي آفة شافة على الأشعة وحيدة الحجرة، لكنها في الفك السفلي ونظرا لكثافة العظم تأخذ شكلا أقرب للكروي، فيما في الفك العلوي وبسبب الجاذبية وبسبب هشاشة العظم مقارنة مع الفك السفلي تأخذ شكل القطرة المنساحة كقطرة الندى التي تسقط، أو قيل هي شكل الأجاصة ولكنها مقلوبة. ذكرت لكم أن الكيس الجذري يبدأ من تموت لب، وتموت اللب قد يكون ناشئا عن التهاب لب مزمن، ناشئا عن التهاب لب حاد، ناشئا عن احتقان لب، ناشئا عن نخر سني. لكن ليست كل حالات الكيس الجذري تنشأ بالضرورة بسبب نخر سني. فلننظر إلى هذه الصورة مثلا. في هذه الصورة هذا الرجل تعرض لرض أدى إلى قطع الحزمة الوعائية العصبية عن الرباعية، مما أدى إلى تموت اللب دون أن يكون منخورا، ولذلك يقول لك المريض قد كانت أسناني ناصعة البياض، أو فلنترجمها بلغتنا الطبية كانت ذات لون واحد، وفجأة ابتدأ سن بالاسوداد، وبعد أن اسود السن بسنة بدأت أشعر هنا بانتباج بسيط. ذاك ما قد يشعر به المريض ابتداء إن لم يكتشف. فالأكياس السنية المنشأ كما اتفقنا هي آفات صامتة. قلنا أن السبب قد يكون نخرا أو رضا، أو قد يكون طبيب الأسنان. طبيب الأسنان إن قام بتحضير جائر لكل الأسنان متجاهلا تبريد اللب أثناء عملية التحضير، لأنه في عجلة من أمره يريد أن ينهي الحالة بأسرع وقت، فعندها قد يصيب مريضه بتموت لبي بسبب ارتفاع درجة الحرارة أثناء التحضير، ربما بسبب ميلان زاوية رأس السنبلة، أو احترق اللب، ارتفعت درجة حرارته، احترق، تموت لب. ورم حبيبي في 10% من الحالات يحتوي الورم الحبيبي على بقايا ملسة. احتواء الورم الحبيبي على بقايا ملسة سيقدح آلية تكاثرية لهذه الخلايا البشروية، مما سيؤدي إلى تشكل كيس. قلنا إن الكيس الجذري لابد أن يكون له لمعة بالتعريف، وهو مبطن بعدة طبقات من الخلايا. بالمناسبة كلما تقادم الكيس الجذري بالعمر كلما رقت بشرته وقلت سماكتها. فعندما أنظر إلى كيس جذري بسماكة قد تبلغ 20 طبقة، هنا حوالي 12 إلى 14 طبقة، عندها أقول هذا كيس جذري حديث. أما الأكياس الجذرية القديمة فترق وترق حتى يبقى منها طبقتين أو 3. فلننظر إلى صورة مكبرة. أرى هنا البشرة، وأرى تحت منها نسيجا ضاما غنيا بالكريات البيضاء، نسيج ضام ملتهب، وهذا أمر طبيعي. فالكيس كله كيس التهابي، وعليه أن يكون التهابيا بالفعل، ونسيجه الضام ملتهب. ستنظر هنا سترى بقايا، سترى جسيمات، سترى أشياء مجهرية اكتشفها عالم اسمه روشتون وسماها روشتون بوديز، جسيمات روشتون. ستنظر هنا وتقول لي كيف أمسكت بك؟ هذا نسيج ضام وهذه سماكة البشرة. كيف جاء النسيج الضام ضمن البشرة وقد صدعت رؤوسنا في المرة الماضية قائلا إن البشرة لا تحتوي أوعية دموية ولا أعصاب، وأنها تتغذى من نسيج ضام أسفل منها. فمن أين جاء نسيجنا الضام هنا؟ النسيج الضام هنا هو بالفعل ليس ضمن البشرة، وإن رأيته كذلك، وسأشرح لك في ثانية. هذه يدي وهذه أصابعي، ولنقل أن أصابعي هي النسيج البشروي، وكل ما تحت منها أو حواليها هو نسيج ضام.
هذا تطاول بشروي في نسيج ضام، تطاول بشروي في نسيج ضام، تطاول بشروي في نسيج ضام، تطاول بشروي في نسيج ضام. الآن لو جئت بمقطع نسيجي هكذا فسترى ما تراه أمامك على الشاشة، سترى بشرة فنسيجا ضاما فبشرة فنسيجا ضاما فبشرة فنسيجا ضاما، وسيخيل إليك أن النسيج الضام قد غزا البشرة، وهو أمر غير صحيح بالإطلاق. الحقيقة أن البشرة تندخل إصبعيا داخل النسيج الضام نحو الكيس الجذري، مما يوحي بهذه المظاهر. قلنا أن الكيس الجذري يرق كلما تقدم بالعمر، وهذا كيس رقيق البشرة. عندها نعرف أن هذه الآفة قد تقادم عليها العمر، ولا زلنا نرى أن نسيج الضام ملتهب، ونرى هنا شيئا واضحا في اللمعة هي البقايا الخلوية الميتة. هو كيس التهابي مملوء بالبقايا الالتهابية. لذلك عندما يأتي الجراح بإبرته ويرتشف من محتوى لمعة الكيس فيقول: دكتور نبيل، رأيت سائلا أصفر عكر جدا وذي رائحة كريهة. أقول له: حسنا، أنت على الأغلب تواجه كيسا جذريا، فهو كيس التهابي، ومن الطبيعي أن تجد فيه كثيرا من الالتهاب. ذكرت 3 أنواع طبوغرافية من الكيس الجذري. ذكرت الكيس الجذري حول الذروي، وذكرت الرباطي، وذكرت المتبقي. وحان الوقت لأقول لكم عن النوع الرابع الذي لم يكن مذكورا في الأدب الطبي على الإطلاق قبل 3 سنوات. هذه مريضة جاءت لطبيبها لتزرع فكها السفلية في المنطقة الخلفية. كما قلنا أغلب مشاكلنا في ذاك الجانب. بدأ بزرعة فثانية فثالثة، وقال لها: عودي بعد أشهر. عادت بعد أشهر فوجد أن الزرعة الأولى ممتازة والثانية ممتازة، ووجد شيئا على ذروة الزرعة الثالثة. تابع العمل على الزرعتين الأوليتين فوضع الدمى وتوج وأنهى موضوعه، واستمر بمراقبة الآفة التي تشكلت على ذروة الزرع. بعد 9 أشهر كانت الآفة بهذا الحجم، وأخذ قراره بأن يستأصلها. باستئصالها وتحت المجهر وجدنا بشرة سنية المنشأ رقيقة مع لمعة ونسيج ضام ملتهب. وجدنا كيسا، هل أستطيع أن أقول إنه جذري أو حول ذروي أو رباطي جانبي أو حتى متبقي؟ كلا، هو ليس متبقي فقد نشأ حديثا، هو ليس حول ذروي فليس هناك سن، هو ليس جانبي فليس هناك رباط. نشأ لدينا كيس جديد أسميناه الكيس حول الزرعة، وألحقناه بالثلاثة السابقة من أنواع الكيس الجذري، وهو كيس التهابي سني المنشأ حقيقي. انتهينا من كل الأكياس الالتهابية سنية المنشأ الحقيقية، وسنذهب إلى الشق الآخر الضخم. قبل أن أنسى، تشكل الأكياس الجذرية 70% تقريبا من كل الأكياس. الأكياس التطورية سنية المنشأ: الكيس التاجي Dangerous cyst. It's a developmental odontogenic cyst. سنبدأ بدراسته كما درسنا سابقيه: المنشأ شعاعيا سريريا نسيجيا، وسنعرج على شقه المسمى الكيس اللزوقي. We'll start the developmental odontogenic cyst with the first example, the dentigerous cyst. We'll study its source, radiographical features, clinical features, and histological findings. بالتعريف: الكيس التاجي هو كيس سني المنشأ تطوري ينشأ محيطا بتاج سن غير بازغة، ويكون مرتبطا بالعنق التشريحي للسن. شعاعيا أراه كآفة شافة على الأشعة وحيدة الحجرة مرتبطة بعنق سن غير بازغة. أما نسيجيا فهو آفة كيسية تبطن ببضع طبقات من بشرة سنية المنشأ غير متقارنة. By definition, Dangerous cyst is a developmental odontogenic cyst attached to the crown of uninterrupted teeth
and exactly to the anatomical neck. Radiographically, it's an unicular radiolucent lesion attached to the neck of an unerupted teeth. Histologically, it's a cystic lesion lined by few layers of non-keratinized odontogenic epithelium. فلنعد بالذاكرة. تذكرون الشريط الذي عرضته في المرة الماضية؟ كان هناك مجموعة من الخلايا موحدة بالشكل والمظهر والوظيفة شكلت البرعم السني، ثم تمايزت تلك الخلايا إلى 3 أنواع أشكال من الخلايا ذات وظائف 3 فشكلت مرحلة القبعة، ثم ازداد تمايزها وكبرت وأصبحت 4 أنواع من الخلايا مشكلة مرحلة الجرس، ثم بدأت الميناء والعاج بالتشكل. بدأت طليعة العاج أولا، ثم العاج، ثم الميناء الفتية، فالميناء، ثم بدأ التاج كله بالظهور. ولكن هل علينا أن نتذكر أن الميناء هي نسيج ميت موضوع ضمن العظم؟ الميناء مكونة من 95% من الأملاح المعدنية، لا أثر للحياة في ميناء السن. هي ليست كالعاج الذي يملأه حياة قادمة من استطالات خلايا مصورات العاج. الميناء جسم ميت بالإطلاق، ميت، والجسم البشري لا يستطيع احتمال جسم ميت داخله. علينا أن ندافع عن الميناء طالما بقيت ضمن العظم، طالما لم يبزغ السن، فهناك جذر نحتاج إلى تصنيعه قبل أن نبدأ بالبزوغ. لذلك 4 طبقات التي شكلت المرحلة الجرسية ستنكمش وتنكمش وتتلاشى، طبقتان المركزيتان، ويبقى طبقتين 2 فقط، ما كانت بشرة الميناء الخارجية وما كانت بشرة الميناء الداخلية، سيلتحمان مشكلان بشرة الميناء الضامرة Reduced Enamel Epithelium الذي اكتشفها عالم اسمه نازميت، فأسماها غشاء نازميت. غشاء نازميت موجود على سطح الميناء مغطٍ لها، ومن مواصفات البشرة أنها تغطي لتحمي. يغطي غشاء نازميت تاج السن بالكامل من العنق إلى العنق بالكامل، مغطيا كامل سطح الميناء حتى لا تتعرف كرياتنا البيضاء على ميناء أسناننا على أنها نسيج ميت غريب يجب مهاجمته. سيبقى غشاء نازميت، سيبقى. سأعطيكم بضع أمثلة. عادة خلايا جلدي تتجدد كل بضعة أيام. خلايا الأمعاء، خلايا الأغشية المخاطية تتجدد بشكل أسرع. الكريات الحمراء تعيش بضع عشرات من الأيام ثم تذهب إلى الطحال وتبدأ تخربها. على أي حال، هناك ضمن كل خلية برمجة قائلة لها أيامك معدودة، بعد هذه الأيام المعدودة ابدأي بالتموت، اذهبي. لكن خلايا غشاء نازميت ليست مبرمجة زمنيا، بل مبرمجة مكانيا، بمعنى إن بقي السن في الحفرة في عظم الفك شهرا أو 2 أو سنة أو 10 سنين أو 100 سنة، فلن تتلاشى خلايا البشرة المينائية الضامرة، لن تتلاشى خلايا نازميت. ستبقى خلايا نازميت لتحمي الميناء ما بقيت الميناء ضمن العظم. فعندما يبدأ السن بالبزوغ، وعندما يقابل السن المقابل له في الإطباق، تسحق هذه الطبقة. ولذلك إن نظرت اليوم أو غدا أو بعد أسبوع إلى سن طفل بزغ للتو، تجد له لمعة رائعة لا تجدها في أسناننا جميعا، إنها لمعان غشاء نازميت. هذا الغشاء سيتلاشى خلال أيام نتيجة للقوى الإطباقية، لقوى المضغ، لقوى القطع، لكل القوى، لحركة اللسان، الشفاه، الطعام، ستتلاشى. ولكن إن بقي السن لسبب ما منطمرا، لسبب ما، نقص في المكان، انحراف في زاوية الخروج، ميلان ضخم أدى إلى منعه من التحرك نحو الإطباق، فسيبقى غشاء نازميت قابعا هناك لا يفعل شيء. ذكرنا أن الأسباب تطورية، تعني أننا لا نعرف
حقيقة ماذا حصل؟ هذا غشاء نازميت، وهو خليتين: بشرة الميناء الخارجية وبشرة الميناء الداخلية. لو افترضت أنه لسبب ما قررت البشرتان الانفصال عن بعض، بشرة الميناء الخارجية وبشرة الميناء الداخلية، تاركة جوفا داخلها، هذا الجوف ليس طبيعيا طبعا، هو جوف مرضي وسيملأ بسائل نتيجة الضغط السلبي كما شرحنا في المرة الماضية، وهو مبطن ببشرة، وهذه البشرة سنية المنشأ، ولم أعرف لماذا حصل هذا، فهو تطوري وهو مرتبط بتاج السن، لأن غشاء نازميت كله مرتبط بتاج السن. إذن أنا أمام آفة كيسية تطورية سنية المنشأ حقيقية مرتبطة بتاج السن، وهذا ما ينشئ الكيس التاجي ابتداء. إذن عرفنا الآن لماذا يرتبط دوما الكيس التاجي بعنق السن التشريحي، وشعاعيا كذلك. لا تظن أن سترى دائما الكيس التاجي بهذا الجمال، قد تراه أكبر في مكان من مكان آخر حسب المجاورات التشريحية التي يصطدم بها هنا أو هناك. ولا تظنن أن كل سن منطمر سيشكل كيسا تاجيا، فكما أن 10% فقط من الأورام الحبيبية ستشكل كيسا جذريا، فإن واحدا من كل 4 أسنان منطمرة قد يطور كيسا تاجيا ولا نعرف السبب. هذا سن منطمر وذاك سن منطمر، وانطمارهما بنفس الدرجة، هذا شكل كيسا وهذا بقي على حاله. قيل سابقا لكي أميز بين الكيس التاجي وبين جراب السن الذي يحفظه فالأقس شعاعيا، فإن كان أقل من 5% إن كان أقل من 5 ملم فهو جراب سن، وإن كان أكثر فهو كيس تاجي. وهذه نظرة قديمة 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 لم يعد العلم يأبه لها، فأي آفة شافة على الأشعة مرتبطة بتاج سن منطمر قررت أن تقلعه، عزيزي طبيب الأسنان عليك أن تفحص الآفة، فهي ليست بالضرورة جراب سن، وقد تكون غالبا كيسا تاجيا، وربما تكون أسوأ، وصدقني أسوأ بكثير، وسنقول عن هذه الحالات في المحاضرة التالية من أحيانها. فلننظر إلى هذه الصورة. سيأتي هذا المريض مشتكيا من ألم لبي قاتل مزعج متفاقم هارس للأعصاب ضاغط جعل ليله نهارا من هذا السن. نصيحة عامة: لا تباشر عملا دون صورة أشعة ما استطعت إلى ذلك، لأن هذا السن وإن جاء بأعراض لبية ليس هو صاحب المشكلة. المشكلة نشأت من هذا السن الذي انطمر فشكل كيسا تاجيا قطع التروية عن هذا السن. قلت كيسا تاجي لأنني أعرف الحالة، إنما لو أنني أراها لأول مرة فسأصفها لكم. هذه راحة متوجة أو هناك حشوة كبيرة تملأها، معالجة لبيا معالجة سيئة، وهناك آفة شافة على الأشعة وحيدة الحجرة، وهناك سن منطمر، والآفة تتعلق بجذر هذا السن، بجذري هذه الرحى، فقد تكون كيسا جذريا، ومتعلقة بعنق هذا السن فقد تكون كيسا تاجيا، وقد تكون ما هو أسوأ، ذاك عنوان محاضرتنا الثالثة. على أي حال سنعود إلى المظهر النسيجي لاحقا. قلت لكم إن الكيس الجذري يبدأ ذي سماكة كبيرة، المهم، ومع تقادمه بالعمر يرق ويرق، يبدأ بسماكات قد تصل حتى 14 16 18 أو قد يصل في حده الأقصى إلى 20 طبقة خلوية من خلايا سنية المنشأ، ثم يرق حتى يصبح
بحدود 3 إلى 5 طبقات. أما الكيس التاجي وهو كيس تطوري فلا أرى التهابا في نسيجه الضام على الأغلب، فينشأ هكذا: طبقتان إلى 4 طبقات في بعض المراجع، ومراجع أخرى تقول 3 إلى 5 طبقات. إذن أنا أمام معضلة. في كل مرة أقول إن الموجودات السريرية والشعاعية لا تكفي لإعطاء تشخيص دقيق، والتشخيص النهائي يعتمد على الصورة النسيجية التي تعتمد على الموجودات السريرية الشعاعية لتيقنها، لكنها هي الفيصل. فإذا أنا أمام آفتين كيسيتين، إحداهما تطورية والأخرى التهابية، إحداهما تنشأ من بضع طبقات والثانية تصل إلى بضع طبقات، فكيف أميز بينها؟ سأميز بينها بوجود هذه الخلية الصغيرة، إنها خلية مخاطية، خلية اكتشفها جوبلت سيلز. على أي حال، هذه الخلية الصغيرة جدا التي قد أجد بضعا منها هنا أو هنا أو هناك، وقد لا أجد في ساحة مشارية واحدة، هذه الخلية تميز لي الكيس الجذري القديم عن الكيس التاجي. أبقوها في دماغكم، فسنحتاجها وسنحتاجها بشدة، وفي حالة مؤلمة للنفس البشرية في المرة القادمة. قلت لكم إن هناك نموذجا صغيرا للكيس التاجي الذي هو، قبل أن أبدأ بهذه الفكرة، الذي هو كيس يرتبط ارتباطا وثيقا وحقيقيا ودائما مع سن منطمر، فوبائياته ترتبط مع ثمار الأسنان، فهو غالبا ما أراه في مرتبطا براحة ثالثة سفلية لأنها أكثر الأسنان انطمارا، يليه الأنياب العلوية، يليها الأرحاء العلوية، فالضواحك السفلية، فأي سن قد ينطمر أو لا يجد له مكانا ضمن اختصاف الأسنان في الفكين، ولكن ذاك الجزء العظمي منه. هناك حالة أخرى، فلننظر إلى هذا الصبي. هذا صبي لطيف ناعم، تحبه أمه بكثرة. وقع ذات يوم على مقدمة أسنانه ففقد إحدى ثناياه، وبعد أن فقد الثنيات وبكى وشكى ونسي وعاش، واستمر يأكل من لفافته التي تدرجها له أمه كل صباح، ولكنه لم يعد يقدم اللفافة بقواطعه مكتملة، بل بات يقدم بثنية ورباعية ورباعية، ومكان كان يوما ما تحتله ثنية مؤقتة وأربع قواطع سفلية. الذي حصل أن البشرة اللثوية في منطقة الفقد التي لم تكن مخصصة لأن تكون بشرة لثوية تتحمل قوى المضغ باتت تتلقى الطعام مباشرة، فتليف نسيجها الضام وتقرن سطحها. ماذا يعني هذا؟ يعني أن الثنية الدائمة عندما جاءت لتبزغ اصطدمت لا بنسيج ضام تعرفه كل أسناننا عند البزوغ، اصطدمت بنسيج ضام شديد التليف، لأن الطفل كان يأكل لأشهر وربما لسنوات على المنطقة، فتليف النسيج الضام، اصطدمت به واصطدمت فوقه ببشرة شديدة التقطن، فتوقف السن عن البزوغ. توقف السن عن البزوغ، بقي غشاء نازبت ربما يتحول لسبب تطوري في ربع الحالات، في 25% من الحالات، إلى كيس. هل أستطيع أن أقول عنه كيس تاجي؟ نعم، ولكن لأميزه عن تلك الحالة، فهنا الكيس التاجي بزغ عن العظم، وهو كيس ضمن الأنسجة الرخوة ضمن اللثة، فهو كيس بزوغي، ومعالجته بسيطة جدا. وضع جراحي للمنطقة تسمح للسن بالبزوغ، وإن كان متوقفا فحاصرة صغيرة وسحب تقويمي يعالج الأمر. لم أذكر معالجة الكيس التاجي عن عمد، لأن كل معالجات الأكياس سنية المنشأ تركتها للجزء الثالث. أنهينا الأكياس سنية المنشأ الالتهابية وبدأنا بالتطورية، فأخذنا عليها مثالا الكيس التاجي ومثاله الصغير
الكيس البزوغي، وها نحن الآن نحط رحالنا في الكيس اللثوي لندرس ذات الأشياء، منشأه وماذا نرى شعاعيا وسريريا ونسيجيا. We are here in developmental odontogenic cyst, now in gingival cyst. We are going again to study the source, the features radiographically and clinically, and the findings, histological findings. هناك نوعان أساسيان للكيس اللثوي، ما يتظاهر عند الأطفال وما يتظاهر عند البالغين. كلاهما يتظاهر ببقعة شاحبة مقارنة بمحيطها. ستقول لي ومن أين جاء الشحوب؟ حسنا، سنعود لدرس النسوج الخاص ككل مرة. نحن نعلم أن لوننا آت من البشرة، ولون البشرة آت من المادة القتامينية أو الميلانين الذي فيها بدرجاته المختلفة، باصطباغه المختلف بين كائن بشري وآخر. تجد البيضاء وتجد السوداء وما بينهما. أما لثاتنا أو أغشيتنا المخاطية فتلك قصة أخرى، فهي أكثر شفوفية، فنحن نرى عبرها احمرار الدم. ومن مزايا إعطاء الدرس أونلاين أنك تستطيع أن تشرب الشاي. اعذروني. حسنا، فمخاطياتنا وردية اللون لأنها تشف لون الدم الأحمر، لكنها لا تشفه بالمطلق كاملا، ولذلك فهي وردية وليست حمراء. فإذا ما أراه بلون وردي هو ارتسام لأوعية دموية موجودة في النسيج الضام، لأن هذه البشرة تشف ما تحتها. فإذا حال عائق بين البشرة وبين الأوعية الدموية ظهر شحوب هو لون البشرة الأصلي، تماما كهذه الحالة. في هذه الحالة تلك ميزة أخرى. في هذه الحالة نجد أن لمعة احتلت الفراغ ضمن النسيج الضام، رامية الأوعية الدموية أبعد عن البشرة، مؤدية إلى آفة كيسية مبطنة ببضع طبقات من بشرة سنية المنشأ وموجودة تحت اللثة بشكل مباشر، فأسميها الكيس اللثوي، وحله بسيط جدا، ضربة مشرط عند جراح خبير وينتهي موضوعها. سأتي إلى كيس لطيف جدا، حالاته قليلة جدا، ولكن علينا أن نتوقف عندها. لن أقرأ هذه الشريحة فبدتم تعرفونها. سننظر مباشرة إلى الصورة الشعاعية. في الصورة الشعاعية، واتفقنا أن كل مريض غير إسعافي فليأتي مع صورته الشعاعية حتى نرى ماذا نفعل، أو لنرى آفات صامتة لا قدر الله إن وجدت أن نراها في مراحل مبكرة. سنجد هذه الآفة الشافة على الأشعة وحيدة الحجرة، نجدها قابعة نجدها قابعة بين رحة أولى وضاحك ثان، وربما نجدها بين الضاحكين، وعادة توجد في هذين المكانين حصريا في الفك السفلي. ولكن أول ما سيتبادر لذهننا أنها كيس جانبي كالكيس الجذري وأحد أنواعه الجانبي، ولكن عند فحص حيوية السنين نجدهما حيين، وتلك آفة تطورية كيسية سنية المنشأ، ولكنها ليست التهابية. لمعتها رائقة ونسيجها الضام غير ملتهب، وسماكتها تختلف من منطقة لأخرى ولا تتعدى بضع طبقات. سأنهي بهذا الكيس. هو كيس معضل مشكل، فأل سيء للمريض ربما ومزعج للطبيب. هذا الكيس عمر اكتشافه قرنا وبضع عشرات من السنين. ابتداء رأوا آفات في منطقة الرحة الثالثة السفلية، ولم توجد الرحة السفلية، فقالوا إن هذه الآفة قد نشأت عوضا ابتداء عن تشكل سن، بدلا من أن تشكل الصفيحة السنية رحة ثالثة في المنطقة، فقدت صوابها وبدأت بتشكيل شيء
هذا الشيء سنراه نسيجيا بعد قليل. شعاعيا وجدوا آفة شافة على الأشعة وحيدة الحجرة في مكان سن لم يخلق، فسموه الكيس البدئي. تطور العلم وبدأنا ننظر تحت المجهر، فوجدنا أن كل الآفات الكيسية التي ذكرناها كانت ذات بشرة غير متقرنة. فجأة هبلة، وجدنا آفات كيسية سنية المنشأ ذات بشرة متقرنة، وكان التقرن النوعين: تقرنا سويا أو نظيرا للتقرن. لن أدخل في محاضرة نسج عام، وتعرفون الفرق بين التقرن السوي ونظير التقرن. على أي حال، هناك تقرن. وجدوا أن الكيس البدئي يحمل بشرة سنية المنشأ متقرنة. ثم وجدوا آفات أخرى شكلها الشعاعي شبيه بالكيس الجذري، سواء حول الرباط، على ذروة السن، في مكان سن مقلوع. فقالوا هي هناك كيس جذري وهناك كيس سني متقرن. ثم وجدوا هذه البشرة المتقرنة في محيط تيجان أسنان منطمرة، فقالوا كيف؟ لا أستطيع التمييز بين الأكياس سنية المنشأ، لا سريريا ولا شعاعيا، لأن هناك كيس سني تطوري ينشأ ببشرة متقرنة، قد يكون وحيد الحجرة، قد يكون على ذرة سن، قد يكون على تاج سن منطمر، قد يكون في مكان سن مقلوع، قد يكون في مكان سن لم يخلق، قد يكون في أي مكان في الفكين. يكثر في زاوية الفك، يكثر مع الراحة الثالثة السفلية، نعم، لكنه قد يكون في أي مكان. ثم كانت مشكلة أكبر، وجدوا أن هذا الكيس السني المتقرن قد يكون وحيد الحجرة، هو دائما شاف على الأشعة، لكنه قد يكون وحيد الحجرة وقد يكون متعدد الحجرات. فقالوا يا ويل، الآن سنطلب من كل مريض، وهذه قاعدة احفظوها رجاء، سنطلب من كل مريض يأتي بغير حالة إسعافية رجاء أحضر لنا معك صورة بانورامية للفكين، صورة شعاعية تظهر كامل الفكين، علنا لا قدر الله نرى آفة شافة على الأشعة، قد تكون على ذروة السن، على تاج سن منطمر، قد تكون في مكان أدرد خال من الأسنان قلعا، أو خال من الأسنان خلقا، لكنه قد يكون كيسا سني متقرن. أرجوك فلنكتشف باكرا عندما يكون وحيد الحجرة قبل أن يصبح متعدد الحجرات. ولكن لماذا هذا الخوف الكيس السني المتقرن؟ قلت لكم أنني لم أذكر شيئا عن معالجة الأكياس السنية المنشأ، وبالمناسبة اليوم لن أذكر، هي جزء من المحاضرة الثالثة. لكن الكيس السني المتقرن يترافق مع شيء نسيجيا ندعوه بالأكياس البنات. كل ما ذكرناه سابقا كان عبارة عن كيس مبطن ببشرة، كيس مبطن ببشرة على ذروة سن، على تاج سن، في مكان سن، مع سن، بلا سن، لكنه مبطن فقط كبطانة. هذا السن، هذا الكيس، تجد بشرته مبطنة وتجدها في الجدار على شكل كتل بشروية صغيرة صامتة، لكنها في أي لحظة لا تنسوا التعريف، وكيس تطوري لا نفقه شيئا عن سبب حدوثه حقيقة. فجأة هذه التجمعات البشروية تبدأ بالانقسام وتترك فراغا مرضيا، تجويفا مرضيا في داخلها. هذا التجويف المرضي سيملأ بسائل وستترك بطانة، وهذه البطانة من بشرة سنية المنشأ، فهو كيس حقيقي سني المنشأ، لكن هذه البشرة متقرنة، ويصبح لدى مريضنا بدلا من آفة واحدة آفات تتبرعم وتتبرعم وتأكل الفك وتجتاحه. هذه إحدى سيئات الكيس السني المتقرن. سيئة أخرى، وسنعود للصور، لكن أريد أن
تتخيلوا معي، ذكرت لكم أن أصابعي قد تكون شكلا من أشكال الكيس الجذري من بشرة الكيس الجذري، وهذا ما فسر لنا وجود نسيج ضام تراءى لنا أنه في داخل البشرة. يا محلاه! عندما أنظر إلى كيس السني المتقرن فأرى بشرته ضعيفة تماسك عن النسيج الضام، مما يؤدي إلى انسلاخها عن النسيج الضام ومعاودتها الانقسام ومعاودتها النمو ومعاودتها تخريب الفكين. هو كيس عدواني ناكس بشدة، لأنه يحتوي في جذره الأكياس البنات، ولأن بشرته تنفصل بسهولة عن النسيج الضام. مصيبة ثانية، ولم تنتهي مشاكله. هناك مشكلة ثالثة. في دراسة الجسم البشري نحن لسنا معزولين في فكي مرضانا. في دراسة الجسم البشري وجدنا أن هذه الآفة مترافقة مع متلازمة. سأعود إلى دروس علم الأمراض بشكل سريع. كلمة متلازمة أتت من أن مجموعة من الأمراض المنفصلة والأعراض المتباعدة تجتمع في مريض واحد. ثم جاء عالم اسمه غورلين فوجد أن هناك مشكلات جلدية وفي الأمعاء وفي الأضلاع وفي جلد الوجه، متمثلة ببازل سيل كارسينوماس، بسرطانات قاعدية الخلايا تترافق مع بؤر لأكياس سنية المنشأ متقرنة. إذن الكيس السني المتقرن قد يترافق مع متلازمة غورلين أو متلازمة الضلع المشقوق أو متلازمة وحمة الخلايا القاعدية، أسماء متعددة لشيء واحد. فعندما أرى كيسا سنيا متقرنا لمريض أتابعه علني أنقذه مبكرا. لم تنتهي مشكلة هذا الكيس السني المتقرن. بدأنا في عام 1800 وبضع سنوات باكتشاف الكيس البدئي، ثم اكتشفوا نوعين من التقرن فيه، ثم ضموهم جميعا واسمه الكيس السني المتقرن. ثم في عام 2005 وجدوا فيه خللا جينيا في مورثة محددة، هي مورثة الباتش PTCH، وقالوا فلننقل الكيس السني المتقرن من خانة الأكياس سنية المنشأ ولنضعه في خانة الأورام سنية المنشأ، وأعطوه اسما جديدا الورم الكيسي المتقرن سني المنشأ، وبقي على هذه الحال 13 عاما. ثم في التصنيف التالي لمنظمة الصحة العالمية، تصنيف عام 2005، نقله من خانة الأكياس إلى خانة الأورام، وتصنيف عام 2018 أعاده إلى خانة الأورام، أعاده من خانة الأورام إلى خانة الأكياس، وما زال متنقلا، لكنه كيس مشكل صدقوني. فلننظر، قد يكون وحيد الحجرة شافا في مكان راحة ثالثة، لست أدري هل قلعها المريض. للأسف أن أغلب أطباء الأسنان يقول هذا كيس تاجي فلنرميه في سلة المهملات، وقد يكون متعدد الحجر ويأكل فك المريض بصمت. لا تنسوا أن الآفات سنية المنشأ صامتة. هذا أمر قد يكون محببا ابتداء للمريض فلا ألم، ولكن الألم المبكر أحيانا نعمة. مشاكل متعددة. فصال البشرة عن النسيج الضام مما يزيد من النكس. بشرة رقيقة دوما لكنها متقرنة، قد تكون تقرنا بسيطا أو كثيرا، قلت لكم لن أذكر درس النسوج الخاص. على أي حال الخلايا القاعدية مصطبغة بشدة. هذه الخلايا القاعدية المصطبغة والبشرة المتقرنة، وهذه إحدى القنابل الموقوتة في جدار هذا الكيس، وهي الكيس والبنت أو مجموعها الأكياس والبنات، موجودة في نسيج ضام. فلنستريح اليوم وألقاكم في المرة القادمة، والسلام عليكم مع الأكياس الفكية.